السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. هركب في التويوتا كرولا 2019. تويوتا كرولا 2019 هنركب ليد أبواب. احنا فكينا الباب اهو. هنركب في العربية دي شريط ليد، بس اتفرجوا وخليكوا للاخر واتفرجوا على العربية بعد ما بتخلص بيبقى شكلها ايه. ده الشريط، وفي شريط تاني بيركب جوه الشريط ده اهو. ودي العلبة، خلي عشان في كذا علبة من الليدات دي اهو. بيجي معاها زي طريقة تركيب كده. تمام. هو حاطط لك كام صورة كده وخلاص. طبعا انت مش هتفهم حاجة، شكل الليد محطوط ازاي وخلاص، لكن مفيش شرح ولا اي حاجة. ماشي. المهم الليد بيجي بخمس لمبات ليد اهم زي ما انتم شايفين. واحدة للطابلوه واتنين قدام واتنين ورا. وده الجهاز بلوتوز LED بلوتوز 4. وده العلامة المائية دي عشان ممكن لو انت عندك قارئ AR تاخد اللينك وتطلع بيه على طول ينزلك البرنامج، قارئ البصمة يعني. تمام. احنا هنركبه من فوق هنا عشان الإضاءة بتاعته ترمي على الحتة النيكل اهي. احنا عاملين لنا اول باب اهو. تمام. فكينا اول باب وعملناه، وادي التاني اهو بردك من فوق مش من تحت. تخش من جوه زي ما انتم شايفين كده. موضوع الليد ده متعب، بس بصراحة شيك يعني. انا ما تعبش نفسي في حاجة وخلاص، لولا هو فعلا بيدي منظر العربية ده اللي بعمله. وده بعد التركيب. شايفين المنظر ده بعد التركيب حوالي 3 ساعات او 4. ادي منظر الليد بعد ما ركب. بس طبعا الصورة غير الحقيقة بصراحة. هو شياكة يعني، شياكة محترم، حاجة شكلها جديدة في العربية بصراحة. تويوتا 2019 تويوتا كرولا تركيب LED. تمام اهو. شايفين المنظر النهائي بقى شكله ايه. وتغير الوان، احمر اخضر. شايفين المنظر حكاية. منظر الليد جميل جدا في تويوتا كرولا 2019. وده الابليكيشن بتاع الموبايل اهو. تغير براحتك بلوتوز، وتقفل وتفتح بلوتوز. شايفين ورا عامل ازاي، كأنه جاي فيها بالظبط. وادي الجنب التاني اهو، يمين ورا، وده شمال ورا، وده شمال قدام، وده الطابلوه، وده يمين قدام. تمام. بعد ما ركبنا الليد في عربية تويوتا 2019 نفتح كده. شايفين منظر الليد. ممكن نطفي الإضاءة اهو. شايفين قوي حاجة محترمة بصراحة. وادي اللي ورا اهو، وادي الجنب التاني عادي. ومعانا الدكتور اسلام صاحب العربية بعد ما ركبنا الليد. دكتور اسلام. نعم حمادة.
ايه الاخبار يا يا باشا؟ باشا الله ينور. ايه رايك في والله الشارع ده؟ ينور. لا اداء وكواليتي عاليه وامانه الصراحه في الشغل، وحضرتك تعبت معانا جامد يعني. لا يعني والسعر يعني سعره كويس صح؟ سعر كويس جدا يعني. والشيكة زي ما لا انتوا شايفين حضرتك اهو. محترم يعني. سبت حبيبي يا العربيه باشا، ومشيت، وهو ما شاء الله شغال فيها 5 ساعات يعني، وما زهقش وما ريحش. مبروك عليك يا تعبت معانا دكتور. جدا. الله يبارك حبيبي فيك يا يا باشا، معلم. تسلم. حبيبي يا باشا. وده كان الليد في العربية تويوتا 2019. كان معكم حمادة دي جي.